اهلا وسهلا. انا ماشي فكاهي، انا اعلامي ومناضل. الله يخليك. الله يا ودي، انت هاد الايام راك كتضحكنا اكثر من حسن الفد. واش اخبارك المغاربة اللي بغى يضحك كيدخل عندك la page؟ فين بان لك الضحك؟ هذه راها اهانه مناضل. ايوا راه انت اللي درتي الضحك، خاصك تكمل السي الليلي. درت الضحك؟ هذا راه clash السي 36. واش هادشي علاش معيط؟ لا حاشا، حنا عيطنا ليك بغينا نقترحوا عليك واحد الفكره، بغيناك ترجع للتلفازه المغربيه. ابدا، التلفزة ما نرجعش ليها، والطاقم ديال الاخبار كامل ولا كيكرهني. ولكن هاد المرة غنعطيوك سلسلة في رمضان مع الفطور، حيت كان غير سوء تفاهم اللي خلاك خرجتي. انت راك غالط في الموهبة ديالك، انت فكاهي وكنتي خدام في الاخبار. دابا شنو المطلوب السي 36 بلا دقان؟ المطلوب السي الليلي، بغينا نشوفوك في السيتكومات. عرفتي العريشي كون عرف الموهبة ديالك قبل كان يسني معاك contrat ديال 30 عام. وزعما هادشي اللي كتقول ينجح؟ وراه الا رجعتي غادي تطيح البق على كاع الفكاهيين، غتبقى غير انت. السي 36، راه هادشي كيبان لكم نتوما فكاهة وهو راه نضال. ولكن انت كتقول العسكر على ابواب السماره والدخول بعد نصف ساعة ومبارطاجي حرب الهند وكتقول قصف قوي. هاد الخيال كامل راه خصو يدوز في نتفليكس السي الليلي. علاه ما الناس ما ماتوش؟ الا ماتوا بالضحك ما نعرف، اما البوليزاريو باش غيقصفونا وهما ما عندهمش حتى لباس موحد. ومازال ان شاء الله عندي فيديوهات غادي نبارطاجيهم، غير تجي وقتهم. انت راه كيبان ليا كون كنتي كتخدم بشي logiciel كون عاودتي الخريطة بالفوتوشوب. في الصراحة فكرت فيها، ولكن انا مختص في الهضره. اذا شكرا لك السي الليلي. الان معنا اتصال مباشر من الكوميدي سعيد الناصري، بغى يتدخل معنا في الموضوع. الو، تفضل. الو السي الليلي، معك سعيد الناصري. اهلا الفكاهي ديالنا. وراه انت هو الفكاهي ديالنا دابا. تا انت معيط على هاد الشيء؟ وراه بزاف اصاحبي، طيحتي لنا السوق، بنادم ولا كيدخل عندك يضحك اكثر مني. وشنو اللي كيضحك في داك الشيء؟ قلتي لي من الدرون فيها الركاب، واش هذه حرب ولا فيديو كليب ديال الفنير؟ بغيتي تقول انت ضحكتك بهاد الشيء اللي كان بوستي؟ معلوم ضحكتيني وسببتي لي مشكل، خرجت من السبيطار لقيتها مشات ليا نص مليون ديال les abonnés، ملي قلبت لقيتهم تابوناو عندك. ايوا الحمد لله، وملي اعترفتي تا انت انا غادي نحاول نكمل في ال domaine ديال الضحك. ولكن اصاحبي دفع داكشي للتلفازه ولا شوف شنو دير، ماشي داخل صحيح كل 5 دقائق كتبارطاجي، وحنا ما بقاوش كيتفرجوا فينا وما بقيناش خدامين كاع. وانت اصلا عاد خدمتي اشهار في ال clinique، انت راك طالع واكل نازل واكل السي الناصيري. وصافي صافي سترنا صاحبي، رحنا live. المهم اش بان لك تدخل معايا في الجزء الثاني ديال البانديه؟ راه ما كانش كيحسب لي انت bandit، اما كنت نعيط لك في الجزء الاول. مرحبا، وشنا راه محتاجك، جي دير معانا كما درتي في ال clinique شي اشهار بانك متي في قصف ديال بوليزاريو، راه ما بقيت لقيت ما نكتب عليهم هاد الايام. ها انت باش كتعجبني كتفهم في الاخراج. المهم اش بان لك نعول عليك؟ ان شاء الله. المهم قطع دابا تنسالي هاد اللقاء ونعيط ليك ونهضروا في ال contrat، صافي؟ OK، انا غنتسناك، غير ما تبقاش تضيع الضحك بزاف في ال live، راه غنحتاجوه. يلا بسلامه. اذا شكرا السي سعيد الناصري على الاتصال، ونرجعوا لك الفكاهي ديالنا السي راضي الليلي باش تعطينا كلمة اخيرة بخصوص الجديد ديالك. ان شاء الله ملي شجعتوني انت والناصيري غادي ندير spectacle وغادي نهضروا فيه على قصف السماره بالطائرات ديال بوليزاريو والدرون ديال 50 بلاصه. ايوا البوليزاريو عندهم حتى الصبابط، بقى غا الطائرات ومعاود مدخل الدرون تاني. راني عارف ما عندهم لا طائرات لا سلاح وما.